سبب حبسك بالسجن. انا على ابوج برنامج. شنو رايك فاصول؟ حمودي بعد ما أصبر، والله بعد بس حمودي، تعال قوم قوم سوي live، قوم على سوي live. لا لا لا، بدك دموع، هذا ينقطع ينقطع كله ينقطع. هذا السؤال بس. كله كله. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم. كما صليت على ابراهيم وآل ابراهيم. اليوم ضيفنا ضيف ثقيل على المعدة، راح نسيله الملف الازرق. ضيفنا هو حسين لو حمودي لو حمشكل، انا ما اعرف بعد وياكم، هو كان مشهور بس اعتزل. راح وياي بالضيف الشهير الكبير حسين فلاح. يا الله. صبكوا صبكوا الكادر شوي. شلونك استاذ؟ والله الحمد لله بخير، دامك انت بخير. انت طبعا جدا انسان محظوظ بكونك انت اول طبعا انت جدا محظوظ بكونك انت اول ضيف لنا بودكاست الاصدقاء، بودكاست Friends. والله انا جدا اشكرك على الدعوة طيب. وانه طلعتني بقناتك. هاي الاسئلة نجهزها لكل البودكاست اللي راح يجون ويانا اللي استضيفهم. تعترض على شيء، مثلا اي سؤال ما يعجبك قول ماري واحنا نقصه بالمقطع. Okay؟ Okay. اول سؤال نبدي بيه ونستفتح اول ضيف بودكاست الاصدقاء. شنو رايك بهذا البودكاست اللي بدا من ال YouTuber، تعرف اسمه؟ محمد شغيدي. شنو رايك؟ والله يعني هي خطة كل جيدة، سلسلة جديدة إن شاء الله، الأسئلة هم تكون جيدة وحلوة، وإن شاء الله ينوع لكم بالأصدقاء هم ونهزهم. إن شاء الله نستقبل الكثير من الضيوف، وإن شاء الله تكون غير إن شاء الله. سلسلات هاي. إن شاء الله. اول سؤال نبدي بيه ونستفتح اول ضيف بودكاست الاصدقاء. شنو رايك بهذا البودكاست اللي بدا من ال YouTuber، تعرف اسمه؟ محمد شغيدي. شنو رايك؟ والله يعني هي خطة كل جيدة، سلسلة جديدة إن شاء الله، الأسئلة هم تكون جيدة وحلوة، وإن شاء الله ينوع لكم بالأصدقاء هم ونهزهم. إن شاء الله نستقبل الكثير من الضيوف، وإن شاء الله تكون غير إن شاء الله. سلسلات هاي. إن شاء الله. عدل الكاميرا. اذن اول جواب او اول سؤال مر بسلامه وجدا جميل، سؤال سلس صراحة، يعني ليش اكذب عليك؟ اي والله. ولكن هل الاسئلة الجاية لو ممكن يعني راح تتقبلها مني؟ المهم نفس ما قلنا، اي شيء ما يعجبك ينحذف من الفيديو. Okay، هذا اتفاقنا. أول وقعنا سؤال على واحد أعيد. تمام. كم سنة راسب بالمدرسة؟ يعني والله انا اعرف شنو الجواب، واذا كذبت ترى هي حقكم، يعني ترى ما ابي كذب. الصراحة يا استاذ محمد زغير. اهلا وسهلا. السؤال الثالث راح يكون من واحد تعرفه ايضا. اي. ايش كم بيت عندكم بالكوت؟ افضل ما تعرف هذا السؤال. ما تعرف. تتحفظ بالاجابة. يعني خاف. هم قول ضغطت عليه هو تحفظ بالاجابة. السؤال الرابع راح يكون طبعا استاذ حسين اشتغل على team عراقي جديد، صناع محتوى. ان شاء الله يصعد team وتشوفونه. مرة خصتك. نعم. الاعضاء من هم؟ ما اقدر صراحة، يعني قوي استاذ محمد. زين، اعضاء مشهورين بالعراق على مستوى يعني عالمي لو عربي؟ على الخليج. على الخليج. الخليج. زين. واكو بعض الاجانب هم يعرفونه. يعني نقدر نقول جيمريه وفلوقات. نقدر نسوي لكم حلقة، احنا راح نسوي قناتين لل team، وعندك فلوقات وعندك game. يعني راح نشعل العراق والخليج العربي شعل، راح نطفيكم. طبعا الاجوبة كلها سلسه وجميلة، ولكن هسه السؤال الخامس اللي هو مثل ما نقول راح يكون شوية صعوبة عليك يا استاذ حسين. نعم. واذا ما ترضى نفس ما قلنا متى ما ينعرض على ال social media. ان شاء الله ان شاء الله. صراحة انا متردد. اتمنى السؤال يكون سهل جدا وما ابي تدخلات يعني. زين. صدق انت متزوج وما تقول للمتابعين عندك ثلاث جهال؟ ذولي صح؟ ذولي ثلاثة؟ شوي حمود غطى، شو السالفة؟ نرحب بالكادر تدريسية. لا، العمل الفني كله هذا مال البودكاست هم صاروا الاداره. اتفقنا ايش محمد؟ ترى دول اهلي، يعني ترى انا جايك من 5، الساعة بال 11 وبعد كم كم الحلقة؟ يلا. هنا كله استاذ عزام مسوي. استاذ علي، وبعد قليل من اتمنى جاوبني بكل صراحه. ايه. وبعد الاسئلة كلها تنتقل اليك. نعم، تفضل استاذ. تقدر تصرح بعمرك الحقيقي؟ وليش تكذب على الناس بعمرك؟ هذا السؤال بتكون من ثلاث اجزاء، ليش تكذب وعمرك الحقيقي شنو؟ وش كم حساب عندك على التيك توك؟ حمود، ما اتفقنا إيش. بس حمود، انا حقول لك يا سعر الاعلان مال التيك توك صار الاربعه. كنا ثلاثة ورابع على المتابع. حلو، سعر الاعلان بالتعليقات اكتبوه خمنوا. اذا ما مشترك اشترك. شباب، بس المقاطعة، شوفوا هاي الجهة الحمراء كلها. طبعا هذا كله فقط على الحلقة. حلو، يلا نبلش. شو جاوبنا على الاسئله؟ ايش كم حساب عندك على التيك توك؟ تقريبا عندي ثلاث حسابات، حسابين، واحد اساسي والاحتياطي. حطهم بالوصف. رابط بالوصف، رابط الحسابات. زين، سؤال فرعي، سؤال فرعي. يقولون ابو جنة انت فاتح له باب رزق. ابو جنة يعني انسان ما يقدر يتحرك من دون، ما يقدر يتحرك من دون. امانه الله، بذمتك. ما اقدر، يعني صدق فكرة الشبس انا سويت هذا حرف الواو على اساس انت فاتح شبس ما اعرف شنو ويعطي له حرف. شباب، سووا tag لابو جنة، هي من بالي. طبعا قبل ما نبدا الاسئلة الك، أريد اشكر صاحب الديكور الجميل هذا. طماطيه. طماطيه والليمون فد، يعني قدموا لنا المشروب بالطاقه، ما نريد نعلن عنه. مش ما لا تبين الشعار، يخاف يقولون اعلان. إيه. وحمود ياخذ اعلانات. حمود. ترى اعلانات كلها مجانيه. والله ليمونه كلش حلوة صح. اقول لك من سوى ديكور؟ من هو؟ وحسابه. فاجئني فاجئني فاجئني، متع. علاوي، استاذنا القدير. اوف، علاوي، اخ. بس راسي. نقول بسم الله الرحمن الرحيم، ننتقل للفقرة الثانية، والفقرة الثالثة راح تكون صادمة، تكون أسئلة طق للطق، وممكن حسين يطلع، أنا ما أدري، ممكن حسين يطلع من اللقاء لأن الأسئلة راح تكون كلش قوية. ما جبتها، منين جبتها؟ رحت لأبوه قلت له اعطيني. ابوي. فل فل. قلت له كل لازمات يعني. حطيت. والله سمعنا من ناس قريبين عليك انت مسافر خارج العراق. بس لا، هاي السالفة. كم مسافر ومتورط ويا عصابات وانت مطلوب حاليا بابا. عندهم. أول شيء احنا قلنا أسئلة شخصية ممنوع. أسئلة شخصية ايش جابها بنص الهاي؟ المهم انا سألتك كلها على ال social media، على مالتك التواصل الاجتماعي. ايه. العصابة مال فيرجس لاجاس ايش تدخلها؟ مال Black Black Father. دوخة. Brother Black، لا، Black Brother. المهم هذا الشيء صحيح، انا تورطت ويا عصابة واضطريت انه اكون قائد عصابة يعني بالميليشيات يعني الروسية. التحالفات صاروا عليك. اي، وانا كنت يعني الفريسه او الضحية بذاك الوقت. إيه. طبعا أنا عندي سؤال واحد، سؤال واحد. حلو. للكادر مالتنا. حلو. الكادر اعطينا قوم شوي على مهارة او موهبة الاستاذ علاوي مال ذاك الفيديو مال 24 ساعة بالسيارة. ايه، مال 48 بالساعة، ما شايف هذا الفيديو بالوصف. بالوصف. وخلي يقول لي الموهبة، بلش. طبعا تنويه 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 مهم، جميع حسابات على التواصل الاجتماعي وجميع حسابات حسين فلاح، استاذ حسين. شمبوش. جالس مع صوت، جالس مع صوت. طبعا انا سمعت الموهبة حاليا، ليش تستحي من الهاي؟ قوم خلينا نسمعها من مشكل. يلا يلا. استاذ محمد، ايش قد صرفت على هاي الحلقة؟ ما اني. اعطيت فلوس اعطيت فلوس الكادر اللي هو هذا، اعطيت ما يقارب 2.5 مليون. وان شاء الله يعني هسه هذا التايجر، بس هذا التايجر 1000. بس اذا من صاحبها؟ مثل غرفة زجاجيه. مشكل. السؤال هو عن الغرفة الزجاجيه، ولو انت قلت لي تتدخل بهالشيء. حمود. من راسك الغرفة الزجاجيه، انت من ضمن المشاركين اللي شاركت بالبناء وكل شيء والتبرعات، هل هذا صح الكلام؟ انا ادري بيه صح. شوف. هل الفلوس انت وصلتك يقولون 200 مليون، قالوا لك اشتري بين كراسي للمعاقين. انا وين 200 مليون؟ اريد نفسي، اريد الكراسي وين؟ شوف، انت عندك كم شغله صح وكم شغله خطا. لا والله لا، باوروبا الخليجيه، باوروبا المتحدة. طبعا انا ايش بقيت لي شاورما، شميت قد جوعي. شميت ريحه بلادي وبقيت لي لفه شاورما شاورما. مشكل. الله الله على المهارة. شنو فوق الشموش؟ نعمة الله. شنو نعمة الله تجيبي. ماني قاعد. يلا بصراحة خليكم وحدكم، اسالكم متحمس، انت تساله وقبل يجاوب سريع، لان الفيديو ترى راح يصير 30 دقيقة، وجزء تسوي جزئين حتى يصعد هذا ويصعد هذا، فهمت؟ حطوا like، subscribe. like. استخدموا الكود مالتي. كود الخصم غيري. هذا الكود الخصم. بقيت في حمودي لان انا حمودي صداقتنا قوية. وطلبوني ثلاث team. Team اول شيء عراقي، ظهر هاي. لا لا لا، عراق لا يفهم. بدون ذكر اسماء، لا وقف، هوب هوب هوب، بدون ذكر اسماء. احس ما دول السعودية. ايه. طلبوني باور او فالكونز، بس انا ما رحت لهم صراحة لاني ما اختلط وياهم. سمعت انا جاك عرض team صين. Team صين والله جار، بس يعني شلون انا قلت لكم ما اعرف اختلط. مرة كمل كمل سمع. مرة طلبوني كممثل الدولة، طلبوني كممثل، مو مثل يعني رئيس الجمهورية. كم مرة مدخن بحياتك؟ ما دخلنا عن الناس، اشهد لي. حبيبي شوت انت وذن النفاضات بالباب. كات كات يا معود، كات يا معود، قصة قصة حمودي قصة. وقف وقف. قصة حمودي قصة قصة. ما تطلع ما تطلع. ما تطلع ما تطلع. حمود. امانه. حمود هاي كم عجال ما تطلع. شو يا ابو دا، عجال ما تطلع، روح. لا للبقدق. فنسن. هسه وصلنا لنهاية الفيديو، انتهى البودكاست، واتمنى استاذ حسين ما يزعل من هاي الاسئلة الحرجة، وايضا الكادر تعرض لاسئلة حرجه ايضا، وان شاء الله راح نستمر بهذا البودكاست والحلقات والسلاسل، واذا انت مو مشترك. وصلنا لنهاية الفيديو، اذا تريدون ننزل فيديوهات جديدة ويا clan 24 ساعة خاف.